هالو جايز. اليوم بغيت نوريكم بعض من المشتريات ديالي من دي ماغازان مختلفين كما كتشوفوا. اسبيغون يعجبكم ويعجبكم الفيديو، وان شاء الله ندير لكم بزاف دي فيديو بحال هذا اذا بغيتو بيان سور. ماشي غير حويجات، الحوايج، صبابط، دي بارفان، دي لونيت، دي تريك ديال الدار الا بغيتو. غادي نبدا بكوتون. دابا غادي نوريكم غير لانجري، سينو كاين مازال نوريكم الحويجات ديال ولادي الصغار. دابا غادي نشوفوا غير لانجري. صراحه خديت دي تروك، ماشي شي حاجه، تقريبا شي 4 ولا 5 ديال لي بياس. خديت هاد لونسومبل، هذا سي با اونسومبل، غير لا كولور جات بحال. هذا خديته ب 89 درهم سي جو مابيل بيان، شفتش مزيان. وهذا ب 39. هما راه ماشي اونصومبل، راه غير جات راني خديت لقيت هذا كيشبه له. هذا لاكوب ديالو صراحه زوينه، كيجي يدار بيه سبور ولا تلبسي. انا صراحه كيعجبوني بحال هادو انني نلبسهم. كاين كيعجبو يديروا غير لاصال. هذا حتى هو لا ميم شوز. هذا شويه زايد في الثمن، هذا 149 درهم. خديت منه الام. نورمالمون انا كنلبس ال مي جو بو نقدر ناخذ ال ولا الام على حسب. خديت هذا جو كروا ب 89 درهم. 89 درهم، وي 89. وخديت لا طاي ام. دي مايو بيان سور. خديت واحد اخر في النوار، وهذا لو نوار خديته ب 99 درهم. في لا سانتور سمطات ديالو هي سون ترانسبارونت. صافي دي مايو بيان سور. دي مايو كاين 29، كاين 39 درهم. هادو هما لي زارتيكل اللي خديت من كوتون. لو دوزيام ماغازان خديت من كوبر لندن. خديت منه دي زارتيكل لولدي. هادي اختارها براسو. ولدي نورمالمون عنده 5 ans، عنده 5 سنين، مي بارفوا كناخذ ليه دي زارتيكل 8 سنين، 7 سنين، 6 سنين، على حسب الارتيكل، لانك تعرفوا بعض المرات ما كيكونش طيب بحال. هذا كندير 159، خديته 139 درهم. مي صراحه زوينه، عجباتو بزاف. كو ما بغيناش نقولوا ليه لا، وزوينه اصلا. هذا حتى هو اختاروا لراسو. هذا جو كروا خديتو وي ديال 4 ans، لان صراحه هو اللي بقى عندهم. 109 وخديناه ب 99 درهم. ما كانش عندي مشكل في لاطاي، لان عندي خو صغير، الا ما استغلوش يقدر يستغلو خوه ان شاء الله. خديت انا صراحه هاد لا بتيت جو سي با كومون لابلي، فيست ولا توب، ولا خديتها على وديت الكساوي ولا لي جوب. هي خفيفه بزاف ديال الصيف، الي فريمون ليجير، خفيفه بزاف بارد الثوب ديالها. ودايرين فيها بروموسيون من كوبرنيت. نورمالمون دايره 200 239 وخديتها ب 169. خديت منها ال. الصراحه زوينه، غتجي معاك سوا مع دي باسكيت بيضين ولا مع جيب دي باسكيت بيضين. برشكا خديت منها اون جاكيت اون كوير نوار، سومي كوير. زوين لاكوب ديالها. خديتها صراحه للبرد، مع اون سانتور من ايديها طويلات، من اللور محلوله. هي لقيت فيها غير ال. كبيره شويه عليا، كانت بغيت ال ولكن الام كنت ما لقيتهاش. بطنه من الداخل دان تري سوفت. خديتها ب 500 درهم، سي با 35 اورو، هما دايرين ليها 500 درهم. وخديت منها ال. صراحه عجبتني بزاف، واخا يديها جاوني شويه كبار، مي زوينه يعني في البرد غتجي زوينه. هذا من هذا المغازان سميتو جيوكس، سي اون مارك ايطاليان. و
كاين في ميجا مول ديال رابات. خدينا منه سي با موا راجلي صراحه هو اللي كياخد. الوغ خدينا منه هذا ديال راجلي خداه حيت صعيب فاش كيلقى لا بونطور ديالو. الوغ لقاها صراحه و اون كاليتي اون تري بون كاليتي. خدينا هاد بلو فونسي سي با نوار سي دو دان. هانتوما اللي كتشوفوا سي د لا مارك ايطاليان. خداهم ب 900 et quelques 988 89 si je me rappelle bien. خديت هادو لولدي. الوغ نورمالمون ولدي كيلبس 29 خديت له 33 لان هي اللي بقات. الوغ هاد الماغازان ما كيديرش دي بونطور بزاف. كتلقى عنده واحد لا بونطور في كل موديل ولا دو ماكسيموم. مي لا كاليتي ديالهم تالمون كاليتي واعره. خديت 33 اللي عجبات ولدي وزوينه الصراحه. الوغ هانتوما الا شفتوا ديجا ديال راجلي كان لو بروميير بري ديالهم 1800 وخديناهم ب 944. ديال ولدي كان لو بري 600 خديناهم ب 312 c'est-à-dire هما دايرين موان 50%. الوغ لي دو خديناهم 1257 au lieu de 2000 et quelques 2400 شي حاجه. سي كون نورمالمون لو بري. ماشي مشكل لا الا فاتهم يقدر يستعملهم ان شاء الله خوه لان لا ماتيير و لا كاليتي الي سوبر. الوغ زارا هاد الارتيكل هذا ديال راجلي صراحه خدا بزاف ديال لي تيشورت ولكن حيد ليهم لي تيكي وداك يلبسهم. ما غاديش نوريكم شي حاجه ديجا ملبوسه. هذا خداه ب 300 درهم سي دو بلون ترانسبارون. انا خديت دي زارتيكل صراحه هذه خديتها لولدي من ماغازان سميتو كورير باردون من زارا. خديت هذه لولدي ب 209 صاك بنانا ولا بنان كيفاش كيسميوه. داير بحال البلاي وعجبو بزاف زوين. كيدير فيه التليفون ديالو كيدير فيه لي ان جوي لا بغا ياخد لي ماسك ديالو ماسك ديال ماسك كيلبسوا اللي ولينا كنلبسوا كاملين. خديت هاد لا روب لي ديدات ديالها دايرين بحال هكا باسكو كاع لي روب اللي عندي عندهم صديفات في اليدين. هذا الوحيده اللي عندي دايره بحال هكا وعندها شويه ما محلولاش كامله محلوله غير من الفوق. خديت منها ال ب 600 درهم. ال هي جاتني مزيانه. خديت هاد لو تيشورت هذا 159. خديت هذا حتى هو ب اليس ب 200 je crois 259. هذا c'est un peu cher. oui 259 وخديت فيه لا تاي ام حيتاش الماكسيموم اللي كاين في هاد لي تيشيرت هادو هما الام ما كاينش كبر. الوغ الام بالنسبه ليا نورمال. خديت هاد لو بونطالون جوب سي ان بونطالون اي جوب او ميم طون. خديته ب 200 درهم. زوين بزاف في اللبس كيجي زوين في اللبس تلبس مع لي باسكيت مع لي سنيكرز مع كلشي. خديت فيه لا تاي ام حيتاش ما لقيتش ال كانت ال غادي تجيني حسن. الوغ من يعني ندوان خديت هاد لي بتي ساك ديال مكياج ديال الدوش ديال لا بغيتي تسافري تدير فيهم لي زارتيكل ديال الدوش ولا ديال الميك اب. هما 4 ديال لي بياس جوج ترانسبارونت وحده هكا ولا لا بتيت هادي فيها بريونس هي بريونت. خديت هاد جو سي با شنو سميتو لو بون دو ماكياج ولا ديال تجمع شعرك وصافي 19 درهم. الوغ هما هادو لي بوشيت ولا لي ساك ils sont deux transparentes et deux en doré. صراحه انا ما خديتش منها بزاف ديال لي زارتيكل. خديت دي فيرني هذاك النيود وخديت الغوز. هذا غوز
بلاتينيوم، وي غوز بلاتينيوم كيجي زوين في اليد. الوغ خديت هاد غوز بيبي 35 درهم. وخديت البلو باردون الغوج هو الاول، هذا بوردو جادور هاد لا كولور هادي اشاك فوا كيسالي ليا كناخد واحد اخر. وخديت البلو حتى هو زوين، بارفوا كتكاسي به لا كولور، بارفوا كنديرو اليدين كاملين. حتى هو 35. الوغ هادوك اللي نيود البوردو ب 29 ولا 25 درهم، و لي زوتر 35 درهم. سينو هادو هما لي زارتيكل اللي خديت. صراحه كاينين دي زارتيكل وحدين اخرين، ولكن جي بريفيري ندير غير هاد لا بارتي هادي. وبايدي عجبكم جو بو فو فير دوطر فيديو فيهم دوطر زارتيكل. نتمنى يعجبكم. اي ميرسي بوكو. شكرا على الوقت ديالكم.